وقعت اسلام، معناتها ترجع لطبيعتها، اتركها. ليش عم تعيطوا؟ سمعانة، تعالي مسحيني. امرك خلص امرك. عمر قوم قوم قوم. عندي لاستي مولاي. قوم قولي له، قولي له انتي. قوم قوم. ما في حدا. نعم انا سمعت الباب اندق، كيف يعني ما في حدا؟ افتح لنشوف، تأكد. في كيس، لا تلمسي لا تلمسي. لا تلمسي، تعي لهون، تعي لهون، تعي لا تلمسي لا تلمسي، تركي ماما ما بصير، ممنوع ممنوع. كيس برا ولبس، ياي ما بصير. ادخلي، كيف يعني بدك تلمسي؟ اسلام انا كم مرة مفهمتك في شغلات ممنوع نلمسها؟ تعالوا بس نشوف شو. لا ما بصير. يلا عمر. سلمى تبع التوسيخ وخربت. ما مشان الجيران يقعدوا ياخذوا. يلا عمر تعال ندخل. ماشي يلا. راحوا، خليني اشوف حوالي شنو. افتح الباب، شفت هيك شي لونه اخضر، بحب لون الاخضر. يلا خليني افتح. الأميرة ما أحلاها رسمتها. سكر الباب. اسلام سمعت الباب تسكر. شو مخبية؟ ديما أكلات لإلك بس خوفتني. ياي. okay خليك هون وغمض عيونك. 1 2 3. wow قصتي حبيت لك يا لك أنا ما بخاف. أكثر شيء بحبه هو الجيلي. راح أكله. عمر وين اختك؟ والله ما بعرف، بس الاكلات اعطتني اياها كانت طيبة كثير طيبة. عمر اسلام بس تختفي معناتها عم تخرب شيء، قوم طلع عليها يلا. يا الله اسلام ايش في ليش؟ طيب تعالوا شوفي هالشوفة، واذا انتم متحمسين مثل ما عم تشوفوا اسلام اكتبوا بالتعليقات وحطوا like واشتراك. يا جاي اشوفها جاي. اسلام ايش في؟ اسلام ايش شو هاد؟ من وين هاد؟ شو هاد اسلام؟ أنا صرت أميرة. من وين صرتي أميرة؟ اسلام هذا الفستان من وين؟ نحن ما عنا هيك شيء. وانتو شنو تعرفون؟ أنا مصدومة منك يا إسلام، من وين هذا الروب؟ احكي حقيقة. احكي احكي يا أميرة، رح نحطك بالسجن الأميرات السحريات. احكي. شنو هذا السجن؟ أنا صرت أميرة ولا أتحكم فيكم كل يوم. وليه عمر شلون يعني بدها تتحكم فينا؟ ايش بدك قولي لنا؟ أنا أول شيء بدي أحكي لكم فيديو لهيك بدي أبلشكم التفاصيل. فكرتنا انه رح نطاوع او نرد عليها. نطة البطة. فكرتيني خدامك يا أختي. بسويك بالوني. ضفدع. ايه أو ضفدع. هذه كبابلة. عمر عمر يا سويته ضفدع، يا سويته لعمر ضفدع. اسلام رجعي لعمر. اسلام يا تحول على كلب. ايش بصير عمر؟ عمر اسلام اسلام ايش بدك بنعمل لك؟ رجعي عمر طبيعي خلص خلص. يتحول لطبيعي. عمر عمر سوتك ضفدع وقرد، لازم نطاوعها ونقول ايش بدنا، نقول لها تكرمي وامرك. وليه؟ نطلي نطة البطة. نطلها نطلها لما ترجع تحولك ضفدع. هذا كبابلة تصير لوحة البطة. يا سوتك بطة غصب عنك. لك يا عمر ليه ما عم ترد؟ قولي لي انت ايش بدك مني مشان اساوي لك كل شيء بدك اياه، خلص انا بس لا تحاوليني. تبيني هذاك العطر. ماشي يلا رح اجيب لك العطر، رح اجيب لك اياه. تكرمي. هذا تفضلي يا اميرة. لا بس لا. رجعي لعمر طبيعي، رجعي. خلي عمر يتحول لعمر طبيعي خلاص. ذنبي هذا كبدة. يا عمر سويتك الخدام الخاص فيها. كل شيء. يا رح يشيلها عمر، بده يوجعك ظهرك ما بتقدر. يا عمر ماذا تريد يا مولاي؟ أعطيني دفتر لإلك. يا عمر دفاتره ما تضحي فيها لولا حدا. يا خلاص كان من هذا تعال شيلني على الصالون وجيب لي بليلة. حاضر. عمر عمر ما في بليلة بالشتاء، كيف رح تجيب لها بليلة؟ لا أعلم. يعني كيف سوف أجيب لك بليلة بلبلوكي من الشعر اشتروكي بالبيت أكلوكي؟ من المطبخ. الفكرة المطبخ إنه هو حديقة. يا عمر بلكي بتنزل على ال market بلكي بتلاقي له. ومن أنت لكي تأمريني؟ عفوا أنا ما رح أمرك، آسفة. وليه وليه صار عمر مولاته إسلام؟ وليه بده يشيلها ياخدها على الصالون كمان؟ وليه؟ راح جيب لي البليلة يلا بسرعة، وبعدها كمان جيب لي موبايلي الأبيض. وليه شو عم بصير معكم انتو يا أولاد؟ إسلام انتي عملتي شي كتير غريب. عفوا انتي مين؟ أنا أميرة. كلياتكم. يا كثير هيك. وليه عمر لقيت بليلة؟ نعم، حفرت الأرض ولقيت بليلة. وليه كله من شان الأميرة ترضى علينا. وليه شو هاد؟ ايش عملت فيه الأميرة؟ يلا كلي. بليلة كتير مسيعة. كتير طيبة. طلع خلي هاي الحلقة. انتي جيبيلي كاسة مي بسرعة. أمرك أمرك مولاتي أمرك. يلا رايح. ما مولاتي، قولي لي يا أميرة. عفوا يا أميرة خربطت وقلت لك مولاتي، آسفة آسفة. أنا آسفة. ماشي أميرتي، هي المي تفضلي. ما بدك تحكي لي مولاتي. ماشي ماشي، ما راح أحكي لك بحياتي هالكلمة، خلص آسفة. أنا رجعت على وعيي. رجعت على وعيك؟ عمر أنت رحت من وين جبت البليلة؟ رجلي بتوجعني كثير. عمر حولتك ضفدع، حولتك كل شيء، عم بتساوي فيك كل شيء. أنا عم بخدمها مشان ما تحولني خدامة أو بطريقة غلط تستهلكني. زبالة عم تحكي علي زبالة، تحبوا على صوصو. يا يا عن جد حولته صرصور. يا يا وليه؟ اسلام غيري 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 بسرعة. اسلام غيري رح رح حولها كرش. اوه قرش. يا ويلي اسلام، وليه ايش سويتي بالولد؟ يا عمل تحول طبيعي يا كلبة. سوي لي خلي تحول لخدام وشخصي فراشة. يا عمر شغلها شغلها فراشة، شغلها بسرعة، شغلها شي غناية بتقول هي فراشة. مشي أمرك، خلص سكتت. وليه ايش عم تساوي فينا؟ هي هي الصغيرة، هي أنا ماني صغيرة. مشي أمرك. قولي لي كمان أميرة. حضرتك أميرتنا أنتي. فراشة صغيرة. هاي الغنية اللي إسلام بدها إياها ترقص عليها، عفوا الأميرة. وليه؟ ممكن أن أرقص كمان كالفراشة؟ لا أريد. وليه يلا رايحة رايحة. وليه انت هيك بتضلي عم ترقصي بالبيت ومعلية الصوت؟ ايه. وليه؟ قولي مالك على قولي لي أميرة. مشي يا أميرة مشي، رايحة أنا ألم المطبخ. عمر روح جيب لي تفاحة لونها خضراء. حاضر أميرة الصغيرة. أسرع بسرعة بسرعة. أميرتي، لا الآن موسم التفاح الأحمر، ليس هناك أخضر. جيب لي لون أخضر يلا بسرعة. من أين سوف أجيب لك اللون الأخضر؟ مثل ما جبت لي هذا، روح جيب لي كمان تفاحة يلا. بدي أهلك، بدي أساوي لهم. عماية وجوع فيني مقلب التساهل. مأكولة مأكولة وجبت لي خيرة. أمرك أميرتي، أكلتها بالغلط. طب نعتب لي خيرة. يي فزعان. أنا لست فجعان أميرتي. يلا روح بسرعة اكتب لي تفاح لونه خضر إلا ليس هناك داعي الكلام الكثير. اسكت أصلا أنت. ليه؟ بيساوي حاله أساس هو الأمير، ما بيطلع إلا أنا القمر الأميرة. تفضل أميرتي. روح وين ماك؟ روح شوف لي إياها بالمطبخ إلا شو عم تسوي. هي بالمطبخ عم تجري جليات. طب روح شوفها. بدي هي تجي تمسح لي هي على الممسوحة. ما عندك قوة خارقة يا ذكية، ممكن إيدك سرعة. قوم يلا روح لأمك مسحنا على الممسوحة. ليش؟ ليش عم تعيطوا؟ طب سمعانة تعالي مسحيني. أمرك خلص أمرك. عمر قوم قوم قوم. أنت لست مولاي. قوم قولي له، قولي له أنت. قوم قوم. أنت قولي لي بطريقة مهذبة أكثر. هكذا أقوم. اقعدي. تفضلي يا برنسيسة. برنسيسة يعني أميرة ها؟ أمرجحك هيك هلا هيك مستمتعة أنت؟ برنسيسة هي مساعدة الأميرة. هلا أنت هيك مبسوطة؟ ارجع عمر ارجع شوي، خلينا نمرجحها للأميرة. سوي على السوا وأقوى كثير بحب قوي. وليه عمر عم تحس إنه في شي غلط؟ تعال شوي لعندي، تعال نحكي شوي على السكت. ما تعال تروحوا، طيب مسحيني. عم بمرجحك، عم بمرجحك، تعال عمر لعندي شوي. ما عندك قوة خارقة، خليها هي تمرجحك. رجع تعال عندي شوي، تعال. سؤال، اسلام كأنه مجرد لبست هذا اللبس صارت تتصرف هيك بطريقة غريبة وتقدر تتحكم فينا؟ بس ما تكون فتحت الباب أخذت الأغراض. كأنه. تعال نشوف، طلع لي على الكيس موجود؟ شكله ما أخذته. يا أنا عم بقول من وين هاللبس؟ ثواني بس نشيل. شو رح نعمل؟ أين حل بدنا؟ يمكن لازم نشيل عندنا الجناحات والرأس عشان ترجع تاج؟ طبيعي. ها تعال نجرب. اسلام تعي لعندي حبيبتي، تعي. لا لا. يا كأنه لازم الفراشات مثل ما قلت أول شيء. تعال تعال استنى شوي نضحك عليها، استنى ما نضحك بدك عليها. تنامي تعال. حبيبتي، ما بدك ايوه تنامي. نايمة على ما أساس. أنا مستحية أنام. يا اسلام تعي نامي، تعي نامي شوي. يلا بس ألبس طوعي. مشي البسي طوقك وتعي نامي، يلا يلا يا شطورة. اخذ التفاحة، مشي أمرك. هي تعبت وسخ. ماشي خلص، مشي ايوه أمرك. عليكم. ايوه علينا. ايه يعني اسكتي. أمرك أمرك يا أميرتنا. بعد ما الأميرة نامت، عمر عمر سحبها، سحبنا سحبناها خلص. لازم نهرب. لا. عمر تعال عندي، تعال عندي، هات الفراشة. خلاص صارت معي، هلا بترجعي بقى اسلام الطبيعية. ليه هيك عملتي؟ اسلام ليه هيك عملتي؟ ليه هيك عملتي؟ وقعت اسلام، معناتها ترجع لطبيعتها، اتركها ترجع لطبيعتها. اسلام ليه هيك عملتي؟ ليه هيك؟ لاني انتو بتعملوا لي مقالب وانا في شغله، لهيك قررت. تروحي تلبسي شي مولا لنا. تلبسي شي مولا لنا ما بصير. عشان تتعاقبوا بقى مني. اعطيني بقى الفراشة. لا ما بقى بصير، خلاص ما راح اخليكي تلبسي الفراشة، انت ممنوعة، انت ممنوعة، ممنوعة، ما بصير. اسلام يلا وهلا ايش بدنا نقول رفقاتنا؟ لا تاخذوا شيء ماله لإلكم، ولا تنسوا ال like وال share. احنا ما تاخذوا شيء، بس هذا لاني كان مش عشان تتعلموا. ايوه هذا مزحة، هو هذا لإلنا، بس نحن مزحة مشان تتعلموا، ما تعملوا اغلاط. ماشي، لا تنسوا ال like like و share و subscribe. واشتركوا بالقناة مشان تشوفوا كل شيء جديد عنا بالقناة. وشكرا على 300 مشترك. فرحانين فيهم ما هيك؟ ايه. ونحن كتير فرحانين كلياتنا. يلا bye. 100,000 مشاهد. شكرا كتير لكم. Bye bye.